On va continuer. Donc, j'ai lancé l'enregistrement, oui. Alors, je vais saisir, donc on va saisir ces éléments, je crois. Donc, ça s'appelle la valeur attribute. Donc, on va faire maintenant. On va afficher bien des flat type les lignes 2 ou 3. Donc, il y a ici ces éléments. Donc, à ce moment-là, c'est ben non. Sous forme d'une vraie matrice. La matrice. Donc, à ce qui concerne donc, parcours, l'affichage. Je peux par exemple faire l'échange, changer ou changer chez matrice 3 carré par exemple, ou changer la diagonale. Tout diagonale كامل 0. هنا ناخدوها 3 3. Je vais la remplir في الأول. Et à un certain moment بغيت الدياغونال ردو كامل 0. شنو يكون الدياغونال ديالها؟ الدياغونال ديالها غادي يكون هو l'élément 0 0 0 0 pardon 0 0 1 1 ou 3 3. 2 2 pardon. Donc M à la position par exemple de 0. Donc 0. Donc هادي reçoit نديرها égal non 0. كاينش غندير لها نديرها égal 1 1. ممكن ليغاليتي نديروها هكا ملتيبل يعني. دونك هنا 1 نعطيوها لا فالور اللي كاينه في 1 وغنعطيوها هادي نعطيوها لا فالور اللي كاينه في 2 2. ممكن لافيكاسيون تكون هكا. كاين حل اخر طبعا الا كنعطي شي حاجه وعاد نعطيكم لا سوليسيون ديالها. الوغ هادو كلهم 0 0 1 1 2 2 نعطيهم لا فالور قلنا 0 ومن بعد نولي نافيشي عاوتاني نافيشيو ندير واحد واخا نديرو عاد نديرو دونك موراها نافيشيو يعني ندير بحال واحد خط سطير غير باش يبان خط سي اوت مثلا هنايا واحد لا لين هكا غادي هكا خط وصافي ماشي بحال اوكي خصو يبان هاد الخط هذا عاد يبان لنا هنايا متبدل 0 0 صافي. واش كنديرو هنا لا ليكتور دونك لا ليكتور مزيان كنباركوريو لي لين لي كولون ميم شوز كنباركوري لي كولون j'affiche les éléments وهنا كنديرو لا هنايا جوست سي لافيشاج مي ابخي اون موديفيكاسيون. دونك اللي درت انا كيمكن نديرها سو فورم ديال بوكل. انا نديرها بوكل من بعد نولي نديرها بوكل احسن. دونك نكزيكيتيو هادي حيت الدياغونال عنده واحد الكاركتيرستيك. دونك هنا ناخدو غناخد حتى فالور نيم دونك 2 5 باغ اكزومبل 6 4. شحال عطاني دابا لي زيليمون نقرا 9 ابارون حيت 3 في 3 سي بون. الوغ افوتر افي شنو درت واحد ليرور درتها. الوغ انا قلت ولكن جي با في داكشي اللي قلت. شنو قلتلكم نمشيو حتى ليليمون 2 2 ولكن اون رياليتي مي بوكل فين كيمشيو. لا ليكتور دارت فريمون دارت حتى ل 3 ولكن لافيشاج دار حد 2 دارش حد 3 سياش ما باناش كلشي حتى هنا ميم شوز حتى ل 3 خصنا نافيشيو. عندكم réunion je crois pour la correction de la série 2 je crois avec un professeur de vos professeurs ديال TD
اجي تستدعي تستدعي بون لينا ان دونك خصني 6 اخر وحدة تكون هي هذا الدياغونال فيه 7 سي بون غوماركي بيان الدياغونال فيه 7 7 1 ماتريس ici انا شونجيت حطيت هادو كلهم حطيت لهم 0 0 0 0 دابا اللي بغيت هادي يقولي باش نديرها بهاد الشكل نديرها شكل بوكلي الوغ بور باركورير دياغونال شي خاص يدير دياغونال دونك توجور ليليمون اي تيكال ليليمون جي الوغ اوليو باش ندير اي بوكل فيها اي جي غندير هي بوكل وحده فيها غير اي بوكل وحده فيها غير اي فين هو الدياغونال هنا هاد الشونجمون هذا ما نديروش بهاد الطريقه دابا نخليها لكم حتى هي مي on va le faire غير بواحد لا بوكل je vais prendre هاد لا بوكل نديروها alors pour parcourir diagonale diagonale شنو قلنا هو لا ماتريس في لا بوزيسيون دونك غنبداو طبعا اي تيغال زيرو لا بوزيسيون اي في لا كولون اي et la colonne G égale I. Ça veut dire I حتى هي عاوتاني اللي كيكون نفس لا فالور اللي كاين هنا هي اللي كاين هنا غادي نحطو فيهم زيرو. On verra que il y aura le même effet. دونك نحط 1 في الدياغونال الأول نحط 1 عاوتاني في الدياغونال الثاني نحط 1 في الدياغونال الثالث دونك نحط الدياغونال فيه 1 1 دونك أنا موديفيتو رديتو 0 0 0 0. Maintenant on peut faire tous les traitements que vous connaissez sur les matrices. Calcul ديال transposé, calcul ديال سميتها هاديك déterminant, calcul ديال الغون, calcul ديال l'ordre échelonné, calcul ديال les valeurs propres. Alors tous les calculs on peut les faire. En الحقيقة les matrices sont très utilisées في l'analyse données في كلشي كنخدموهم هما. لي ماتريس راه مخصنيش بيهم عاد هكا دو ديمونسيون راه خصك بهم 3 ديمونسيون حيت كاين لي دوني كيكونوا في بليزيور كريتير صافي دير كل كريتير لا ديمونسيون دونك تريتمون ديماج حتى هو كتكون مثلا هي ايماج كنتريتيوها على شكل 2 دي دونك كنخدمو هي ماتريس كنسونجستريو لي كولور جيست كل كاس فيها النيفو ديال الكولور ولا الكولور اللي فيها كيفاش داير دونك كل كولور كنعطيه واحد لا فالور. Alors, pour les objets 3D, donc une matrice à 2D. Alors, oui, pour maintenant afficher une matrice 3D, ça affiche tout le bloc بوحدو صافي. Donc, بحال هكا بحال دي باج كيما الليفر هكا je vais les afficher comme des pages. Donc, ناخذ un exemple de 3D. Donc, غادي نخليوها Alors je vais faire واحد مي غادي نعمرها باغ دي بوكل ما نعمرهاش بلا سيتي بحال هكا دونك كنونجستري هادي سو فورم ديال 3 دي المهم ما نركزوش عليها بزاف ولكن المهم 3 دي لا ديمونسيون. الوغ غتكون عندها 3 ديمونسيون نقبل ديكلاريسيون ما عطيتهاش شي فالور يمكن لي هنا ندير بحال هكا ونعطيها نحل هذا ونحل عاوتاني لي مثلا ندير 1.2 سي 3 فيرغول لا لين لي موراه كنقدروا نديروهم بهذا الشكل هذا يعني كنقدروا نبريزونطو لا ماتريس حتى هكا فهاديك الاخرى ما عرفتش اسيي نديرها نديروها مره اخرى بغيت نديها ما كملتهاش دونك سي با غاف خليوها دابا حتى مره اخرى. لو ناخذوا الماتريس 3 دي قلت دوك نزيدوا لها واحد لا سيلول هنا لا سيلول نديروا لها مثلا هنا سي با ناخذوا غير 3
هنا نسيبوزيو عندنا دي باج ديال واحد لو ليفر. دونك ليفر، دونك عندو باج 1 باج 2 باج 3 اكسيتيرا. دونك عندو 5 باج، كل باج فيها نقولو 3 باش تجيني 3 سي. الوغ بقاو نفس لي بوكل تقريبا، غير نخليو نفس لا بوكل هنا. دونك هنا سي ليفر طبعا، غير هنا غادي يوليو هادو اون فا نديرو لا ليكتور. كي لا ليكتور قلت نديرها منديرهاش مانيويل، ندير هكا غير شي بحال الياتوار وصافي. جو في مونطريكم راح فيها دي فالور كيلكونك وصافي، يعني باش ندخلها من الكلافي. دونك ما غاديش الوغ هنا لو ليفر. الوغ لو ليفر عندو هنا، دونك هادي نسميوها باج. ما نديرش بري، ندير نهز واحد لا فاريابل نسميوه اخر الباركور، نسميوه فور سمي بي مثلا، بوغ يديزيني انه راه ستون باج. اكس بي سوا زيرو مثلا، باج الاولى حتى لا باج 5 و بي بلس بلس. سي هادي هي الاولى، هادي الباركور الاول. صافي كندوز باج باج باج، وكل باج عندها واحد لا هي سيتي سوماتريس. دونك عندها يجي باركور ديالها. دونك اوليو دونك هادي نباركوريو. دونك عندنا نقاد لي زانديس. دونك هي تباركوري من 1 حتى ل 3 سي بون. حتى هادي تباركوري من 1 حتى ل 3، من 0 حتى 3 باطون. الوغ لي في اي جي دونك هنا غنزيدو بي. دونك با بوغ بي تيغال 0 عندي واحد السوماتريس ديالو اكسترن. دونك هادو نجي نقراهم، غنديرو لهم لا ليكتور. باش ندير لا ليكتور قلت غنعطيهم دي فالور كوم سا. غنعطيهم دي فالور مثلا شحال عندي يجيو فيهم نفس لا فالور. غنعطيهم مثلا ديال اي جي. دونك ندير اي بلس جي مثلا، اي بلس جي باغ اكزومبل، اي بلس جي دي فالور هو يحولهم لي زونت دي كارت بلس جي. الوغ انا عارف ان الاخرى كاينه في 60 واقيلا زائد 60 ولا 90، نديرو زائد 90 كومسا يجيو دي كاركتير باين. دونك ياخد 90 ويزيد عليها اي ويزيد جي. دونك يدوز في الالفابي. دونك بحال ناخد اعداد هكا الياتوار هكا، هادي نوع عدد كيلكونك وصافي، ما عندهم حتى سونس. باردون دي شي سونس. الوغ دابا انا درت الباركور. الباركور طبعا راه عمرها، ولكن خصني نشوفها بعيني نافيشيها. دونك ناخد هاد لابوكل هادي ونولي نافيشي. دونك هنا اوليو باش نديرو هاد لاخر، دونك جوست جو في افيشي ماب. غندير هنا سي اوت نافيشي وعاد نصلحو لافيشاج سي اوت. هاد لي فالور لي هنا بوغ سافوار شنو يعطينا هادشي. هما كيما ندخل حتى حاجه لان انا راه ندخل ديجا عمرتها. هذا هما كي شنو عطاني هنا. دونك خداهم على شكل دي زونتي، لان ما قلتلوش انا باردون ما قلتلوش يردهم دي كاركتير. دونك هنا شار دي كاركتير سي ان اونسومبل ديال لي كاركتير. ودابا يكونفيرتيهم، ما يخليهمش دي نومبر، يحولهم لي كود اسكي ويعطي كل كود كاركتير كوريسبوندون ليه. دونك مشى هنايا غوماركي بيان بقى كاع سيتي. دونك مشى الزد بقى غادي. دونك فات لنا بيش لو فاريون نعطيو 60 مثلا. دونك 60 غتزيد عليها شحال يزيد عليها زائد جي هي 3 زائد 6. دونك غتغيرو ما بين ا وحتى لاخر. خاصني نلقى هاد دي كراك شي دي شيفر لي معروفين. دونك ممشاتيش لاخر. دونك باردون نشوف فيه الكود اسكي ديال الصيغات. هاد 99 دونك سي سي هاد 99 هاد دونك 99. دونك نبداو من 90 99 نديرو حنا تحت 99 كومسا.
باش يعطيني دي كاركتير اللي معروفين بصراحه. ما كيعرفش دي كاركتير ما كنعرفهمش، ما يبانوش انا مستدلين غير واخا متفقين. ولكن غوماكي بيان عطاني لا ماتريس كلها هكا في لين واحد. دونك انا قلت شنو، راه كاين دي باج، دونك فين ما تسالي شي باج نرجع للسطر مثلا فوقاش لي باج كيتسالى، لا باج كتسالى مور كيزيكزيكوتا هادي. دونك في هاد النيفو هنا اون فوا تافيشا لا باج نرجعو للسطر السياقات. نبداو بهادي هي الاولى. في الحقيقة هي سي ديفيسيل دو بريزونطي حاجة 3 دي 2 دي، ولكن هاد لوكا ديال الكتاب كيسهل شي شوية. دونك شنو دار هنايا، هبط وبقى غادي. دونك دخل هادي هي، وهادي هنايا ها وي خصها صافي. هادي خصنا نخرجو من حيت هادي من هادي ديال هاد لابوكل هادي خصها تكون هنا، نزيدوها شوية هنا غير تكون هنا، وهادي خصها تكون هنا ديال هادي. دونك هادي ديما خصها يتقادو باش كيبانولك لي فين كيتسالاو. دونك ها فين تسالات لابوكل هنايا، هادشي علاش هو خرج لك شي عوج. مانتنون غادي يبانو لنا لي باج بعضياتهم. مازال ما دايره. انا شي ايرور عندي هنا، شنو داير هنا؟ دونك ماشي في لا ليكتور، سمحولي ماشي في لا ليكتور خصنا نديروها في لافيشاج هنا. دونك هذا هو لافيشاج اللي هنا درناها في لا ليكتور. هادي ديال هادي ديال هادي وهادي ديال بي. دونك هنايا في هاد النيفو هذا خصني نديرها. دابا تبان لكم لي باج كل وحده بوحدها، ولكن ما غاديش يجيو على شكل باج، يجيو على شكل هكا ماتريس، يجيو على شكل لين سطوره. هذا هو. دونك هادو مازال خصهم يتصلحوا، لان حنا قلنا فيها 3. حسبوا شحال كاين، 1 2 كاين 1 2 3. دونك هذا راه في الحقيقه لا لين، هذا عاوتاني نوتر لين وهذا نوتر لين. دونك خصنا ملي يتسالى هذا نديرو غوطو على لين. فوقاش كيتسالى هذاك، ملي كيتسالاو ديك الجي ملي كدور هاد الجي وتسالي، كتبدا من هنا لهنا تسالي الجي، خاصها ترجع عاوتاني للسطر. كونترول في غتشوفو انهم يجيو على شكل هكا. دونك هكا كنغوبريزونطو بارفوا حاجة 3 دي اون 2 دي. دونك هما تخيلو نتوما في لا ميموار محطوطة الصف الأول مورا الصف الثاني مورا الصف الثالث هكا على شكل 3 دي، كل هكا بحال دي زيماج هكا وحاطين ولا شي كتاب ورقة مور ورقة. دابا الوراق بحال اللي قطعناهم من الكتاب وحطيناهم في الأرض، كاين تما تصورهم مجموعين في الكتاب هكا باش تفهمو حتى 3 دي كيفاش اونبريزونط 3 دي. Pour représenter 4D, c'est un peu difficile. 5D, oui, غادية شي ما نقدروش نيماجينيو حنا فوق 3D. 4D وي، هو لأن كنعتبرو الآخر ليسباس والآخر هو الديمونسيون، سيتادير لو طون الموفمون. كديمونسيون يعني كل بوان تاخد شي بوزيسيون، هذيك هي كاتخيام ديمونسيون هو لو طون. سانكيام ديمونسيون هو ان ديك كيبان لك الباركور، كيبان لك بحال هذيك البوان فيهم الباركور اللي داز فيه كله. دونك هكا تيماجيو سانكيام ديمونسيون. جو سي با سيزيام ديمونسيون كومون ليماجين، مي هكا لا ناتور ديالنا حتى التخيلات ديالنا ما كتخرجش على هاد 3 دي حنايا. دونك مي اون utilise دي طابلو ا ان ديمونسيون، بارفوا اون utilise يعني في لا ريبريزونطاسيون ديال لي دوني تيكون دي كريتير مثلا على لاج، على الاخر، على لو سكس، على الكولور، على هادي. دونك كل واحد هكا تحطو ملي تحط طابلو تجي تلقاه طويل هكا وفيه كل واحد ديمونسيون ديالو ديفيرون، على كل اليمون مسجل كتسجلو بزاف د لانفورماسيون ديالو. دونك هذا سي ان اكزومبل، هذا باج، هادي باج. دونك لاحظوا كاين دي لين اكسيتيرا. دونك الا رجعتو لهنا شحال دي باج عندنا، 1 2 3 4 5 ورجعتو للأول غتلقاو هنا عندك 5 باج. هنا كيمكن لنا نديرو هنا بي بو افيشي لو بي باش نعرفوها اوت بي، نديرو باج كوم سا بي.
واش ترجع للسطر اوتوماتيكمون مترجعش للسطر، دونك نرجعها انا اللي دير السطر. On slash 1 pour revenir. Voilà. شوف انا بانو دونك كيفاش حيت تبان لي لاباج ولا واخا انا نمسحوها نوريكم واش غيبقى عاد نمسحوها. شي هي ايرور غير ملي كنقول لاباج مكاينش لاباج زيرو سي لاباج 1 خاصنا نبداو بلاباج 1 دونك باش نردو 01 خاصنا نزيدو عليه واحد. هكا باش تخيلو 3 دي كيفاش كيتحرك. دونك سي باج هنا بلس 1 كوم سا. دونك ماتنون يكون الاخرى زيرو تكون 1 2 3 حتى ل 5. ممكن نافيشيو حتى لو اي و جي كيفاش كيتغيرو ما هي كترو علينا. دونك afficher le VRP pour comprendre comment les choses se passent. Donc, tu affiches P1, P0 يعني كيكون l'indice 0, qui t'affiche I0, colonne 1, 0, colonne 1, colonne 2. Donc, عرفتي كتمشي عطيني colonne 0, etc. Donc, les lignes كيتغيرو في هاد la direction و جي في هاد la direction. خلاص هادو دي باج هما اللي كيريبريزونطيو لنا لي سلايد.